السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نعملو مع بعضنا بعض الرشيمات كنخرجوهم غير راسنا باش ما كنبقاوش كنعملوا القياس ديالنا وكنخرجوا عليهم الرشمات كما عملنا في الدرس السابق. عملنا هذا، دابا غادي نعملوا الوريقات فحال هيدا، يعني وريقات عاديين. غنجيبوا الورقة نشبروها، غادي نطويوها هايلة، غادي نطويوها ونشبرو ونرشمو الورقة ديالنا، سواء كانت طويلة ولا تكون رقيقه ماشي مشكلة. نقطعوا هذه الاولى، هي اما تكون هكا طويل هيدا، واما غتكون الشكل هذا، واما تكون كبيرة عليهم مرة. هيا شوفوا ورقة تجي كبيرة، يعني ها هما، هذه جات طويلة وهذه جات قصيرة ولكن كتسمى يعني عريضة، وهذه اكثر منهم كاملين، يعني جات ورقة كاملة. لكم هاد العريشات باش غير تشوفوا الوريقات. هذه من ناحية هاد الوريقات نعملوا الشكل الاخر ان شاء الله. نجيبوا شي ورقة تكون مربعه، نربعوها نطويوها طاويه هيدا، ونزيدو نطويوها طاويه هيدا، ونزيدو نطويوها طاويه هيدا. شوف هنا غنجيبو السيلو ديالنا، نعملو واحد مثلا بحال هيدا، نقطعو هاد الدائرة مدورة هيدا، نعوضوها شي شوية هيدا مزيان، نفتحو الورقة ديالنا. هنشوفو عطاتنا وردة. هانتوما نعملو واحدة اخرى صغيرة ولا تجي كبيرة حسب الورقة هذه. دائما كنربعو بعد الورقة ديالنا، كنربعوها بين هذه مستطيله بزاف. كما نقيسو التربيع كنعملو لها هيدا، خصنا نجيبو هادي على هادي هيدا. شوفوا نعوضو هاد الجوانب باش كنجيبوها مربعه. اذا هنا نشبرو الورقة ديالنا، نطويوها على جوج. نزيدو نطويو الورقة ديالنا، نعوطو الورقة مزيان، نزيدو نطويوها على جوج على 4. نجيبو هذا الطويه هيدا نجيو نعملو واحد الدائرة صغيرة هيدا، ونقطعو هاد الدواره ديالنا هيدا دائرة. هنا نفتحوا الورقة ديالنا نفس الطريقة. شوفوا ها هي النقطة الوسط، وهنا جاتنا ورقة يعني الامكان ديالنا نشبروها هيدا ونرشمو، يعني باش كتجينا معوطه. ما كان هذا هو التطبيق ديالها، كتشبرو هيدا خصوصا الا كانت في ورق مقوى احسن. اذا نشوفوا هذا الوسط مثلا، في المثال حنا كنحسبوا مثلا هاد الوريقات خصنا نعدلوهم حتى هما كنجيبوهم في المثال كنعملو هيدا باش كيجونا تقريبا قد بعضيتهم عاود. ندوروها هيدا اذا خرجنا الرشيمه صغيرة غير بيدنا، ما احتاجناش لا رشمه لا والو. نتوما كتشوفوا كيفاش خرجت في التطبيق ديالها، غتشوفوها كيفاش غتجي ان شاء الله يا سيدي ربي. نتوما شفتوا كيفاش جات دابا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.